توجهوا إلى البصرة ومعهم بيت مال اليمن وطلحة وزبير وعائشة وعبأوا الناس للقتال. بالطريق مروا على ماء لطي فنبحتهم الكلاب أجلكم الله، فنفرت صعاب الإبل، مو صعاب يعني اللي شوية من الحيوان من لا يتفز، فنبحتهم كلاب الحوأب. فقال واحد من الحاضرين القريبين من عائشة قال ما أكثر كلاب الحوأب؟ قالت له منطقة يسموها الحوأب. قالت ردوني، النبي قال تخرج ناكبة عن الصراط تنبحها كلاب الحوأب يقتل حولها كثيرون كلهم في النار وتنجو بعد إن كادت. بس منين تنجو؟ ما أدري، الله يعني. بعضهم يقول تنجو من النار لأنها تابت فيما بعد، والتوبة غير مؤكدة. وبعضهم يقول اللي هو رأينا تنجو من القتل بعد أن كادت تقتل.